لا والله مو هبلان، نقبل قوات عربية أو ردعية. عملنا رادع بلبنان كان مؤقت، صار ضروري له شرعية. لا والله مو هبلان، نقبل قوات عربية أو ردعية. عملنا رادع بلبنان كان مؤقت، صار ضروري له شرعية. عم يتزاكى الشيخ حمد بالسياسة، تبين غلط منه، عارف انه الاسد تعلموا بربي مية. بعض ناقص يركب حاجز سيولة ودخن عاوز، وعالسيارة يركب فازز جندي من قوة قطرية. لا والله مو هبلان، نقبل قوات عربية أو ردعية. عملنا رادع بلبنان كان مؤقت، صار ضروري له شرعية. ما نتخيل ضابط مصري عم يطلب شو قياس خصري، هيك عملنا بأهل بيروت وكرهونا اللبنانية. روحوا خيطوا بغير مسلات، ايه فشرطوا تجيبوا قوة. عنا برجات وغواصات صينية ومن روسيا. لا والله مو هبلان، نقبل قوات عربية أو ردعية. عملنا رادع بلبنان كان مؤقت، صار ضروري له شرعية. لا والله مو هبلان، نقبل قوات عربية أو ردعية. عملنا رادع بلبنان كان مؤقت، صار ضروري له شرعية.